ago? Or 1 year and a half. 1 year. Every 6 months. Every 6 months. So what The happened? doctor told me I am okay. Okay, I see. You're pregnant now. A little مرحبا، كيفكم؟ رجعت لكم فيديو جديد. هذا الفيديو من أصعب الأيام بحياتي. كنت بتمنى ما أطلع بهيك فيديو بحياتي. كان زوجي قاعد عادي، فجأة أجته أزمة. صار هيك يدق قلبه كتير وقال لي اطلبي لي الإسعاف. وهون أنا رحت طلبت الإسعاف وارتعبت ومتت خوف، وأجوا الإسعاف ولما شافوا زوجي قالوا عنده ارتفاع بالضغط فلازم ناخده على المشفى. فرحنا على المشفى مثل ما كنتم شايفين، المشفى الكويتي بالشارقة. أخذوا لزوجي وهون بلشت المعاملة، بيسجلوا الأسماء مثل ما بتعرفوا، وبياخدوا كل شيء شو صار معه وهي القصص. بعدين كتير أنا خفت، ارتعبت، صرت أبكي كتير. وخصوصا يعني أنا ما بعتبر الإمارات غربة، يعني الإمارات مثل البلد التاني، بس أنا ما بعرف شي بالبلد وخفت كتير يتأخروا الإسعاف. حتى لما اتصلت على 112، أنا ما بعرف رقم الإسعاف. ولما اتصلت قالوا لي معك العمليات شو محتاجة، قلت له بدي إسعاف. قام قال لي اتصلي على رقم 998، وأنا قال له 989 اللي لا 998. أنا حتى وعي ما كان موجود، والخوف اللي فيني خلاني ردة فعلي صعبة وما قادر أضبط حالي، وصرت أبكي وهيك. يعني الله لا يعيشكم هذا الموقف اللي عشته. كانت من أصعب المواقف. شاركتكم يوم على سناب شات وحكيت لكم وقلت لكم ادعوا لي وادعوا لعائلتي وهيك، وكانوا أولادي بالمدرسة الحمد لله. بتشكركم من كل قلبي لكل حدا دعالي وكل حدا طمن علي على الانستا، على الفيس، على السناب. والله العظيم كتير فرحت بكلامكم. أكيد أنتوا بتعرفوا إنه أولادي بيرجعوا على البيت بالباص. اتصلت بالمدرسة قلت لهم أنا بالطوارئ وماني قدراني أخذ الأولاد وأنا ما بالبيت. فقلت لهم اتركوهم بالمدرسة، فتركوهم. هن الساعة 5 خلص بتتسكر المدرسة كاملا. فاتصلوا فيني قالوا لي رح تتسكر المدرسة، تعي خذي الأولاد. فأنا جيت أخذت الأولاد ورجعت على المشفى، وبعدين عملوا له تحاليل لزوجي وتخطيط للقلب وكل شيء. هون بعد ما رجعت وجبت الأولاد، هون طلعت نتائج التحليل وعملوا تخطيط قلب. وبعد ما طلعت كل هالأمور فقالوا له إنه الحمد لله الضغط نزل، الأمور تمام بالنسبة للضغط، بس عندك مشكلة بالقلب بينت معنا. فهون زوجي قال له إنه أنا عندي تضخم بعضلة القلب، فعرفوا فورا إنه ممكن هي المشكلة، بس قالوا لي لازم تراجع دكتور قلبية بأسرع وقت. وراح يحكي لكم جوزي شو قصة التفاصيل، شو هيدا تضخم عضلة القلب وشو القصة وهالأمور، لأنه أنا كنت ماني فهمانة أصلا شو القصة. يوم جديد الحمد لله. مر هذا اليوم تذكرت انه قديش نحن احيانا بنتضايق، بنقول يا الله روتيني نفسه، بدي اقوم اصور وبدي اقوم اشتغل وكذا وهالامور، واولادي دبعتهم على المدرسه ودرسهم. احنا ما كنا بنعرف انه كنا بنعمه كبيره. لما بيعدي عليك يوم وبتسمعي خبر بشع وبتضلي على اعصابك، بتقولي يا ريت يرجع روتيني العادي وكوني عايشه روتيني وعم نظف البيت ومبسوطه بحياتي. وين كان روتيني؟ وين صار؟ هون حملنا حالنا، رحنا على السوبر ماركت، ناقصنا خبز، ناقصنا كتير شغلات. وأنا كنت حابة أعمل شغلة صراحة. كنت حابة أعمل شيء اللي بقدر عليه. أنا كنت متعلمتها هي من أمي، لما بصير مع أي شغلة فبتحب إنه تعمل صدقة، توزع خبز، توزع أكل، كذا اللي بتقدري عليه حتى لو مصاري. فقررت إنه أنا رح أطبخ ووزع أكل على ناس محتاجة هون.
هلا خطر ببالي شو أعمل مندي مع دجاج وأعمل سلطة ومعه عيران. فهيك خطر ببالي لأنه المندي كل الناس بتحبه هون، وهو أكلة كتير مميزة وبتنحب صراحة. فقلت لحالي إنه عن جد يا مندي يا برياني، واحترت بيناتهم فقررت المندي. فعملت كمية كبيرة رز، أنا بالعادة ما بعمله هالكمية، يعني حتى بالعزايم ولا مرة عملت هيك كمية. هاي الوصفة كتير سهلة. حطيت سمنة وزيت، قليت البصل فرمته ناعم مثل ما شفتوا، وحطيت شوية توم مهروس. بعدين نضيف عندك مثلا فلفل حب، وكمان عندك قرنفل وعندك هيل، وكمان تقدري تحطي ورق غار وهيل أكيد. وأنا بضيف بهارات المندي، هاي بهارات يعني نحن بنحبها، عرفتوا شلون؟ بس أنا بحس من دونه ما بتعطي نكهة، فأنا بشتريها من عند العطار اسمها بهارات المندي، وبحط ملح. وبعدين هلأ بضيف المي، وآخر شي بضيف الرز. هون كنت سالقة الدجاج من بكير، فسلقت الدجاج الفخاد، هي طيبتها بالفخاد. وكمان مية الدجاج استخدمتها بالمندي. هي مية الدجاج كتير طيبة، بتعطي نكهة غير شكل. مثل ما شفتوا بس غليت المي بضيف الرز. شوفوا الكمية قديش كبيرة، بس لما هيك الواحد عم يعمل شي خير فعن جد بيكون هيك الطبخ بنبسط هو عم يعمله. هون كنت عم بعمل التتبيلة اللي بدي أدهن فيها الدجاج وأحطه بالفرن بعد ما سلقت الدجاج. هي أنا حطيت ملون زعفران وملح وبهارات المندي وزيت نباتي. رح نحركهم مع بعض وضيف شوية مي عليهم وأدهن الدجاج. وما بيصير المندي من دون ملون الطعام. فاللي لونه أصفر بيكون هو ملون زعفران، واللي بيكون لونه أحمر ملون طماطم. فبحطهم بشكل زائد أو ضرب، وبالأخير بياخدوا هذا اللون الأحمر والأصفر. هلا أنا كنت قبل أحط فحمة وأحط لها زيت زيتون،
وخليها تتنكه من طعمة الفحمة، بس سمعت إنه هي مضرة جدا للصحة فما عاد عملتها خالص. فما بعرف، اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. وكمان بنعمل جنبه دقوس، بس أنا ما عملته هالمرة، حبيت أعمل جنبه سلطة بندورة خيار وخس وبصل يعني الموجود عندي، وحطيت هالتوابل النعناع والملح والليمون والخل والزيت الزيتون. لمين بدك تاخده؟ هوزع حصان كان عطاني لعبة. ايوه. الساعة وشك تعبان؟ مبين. كتير تعبان لساتك. بس هلا اليوم مرتاح الحمد لله. عطيه لعمر، عطي عطي. عمر كمان. أربعة، الأربعة هن أربعة. جواته رز، دجاج وسلطة وعيران. همين. طيب؟ أنت تحبه؟ ايه بدك واحد؟ في واحد بالبيت صح؟ أي صح. ناكلهم. يلا روح أعطيه لعمو. إيه؟ بعد ما خلصنا التوزيع والحمد لله، الله يتقبل مني ومنكم. كل ما بتحسوا عندكم هيك شي دي أو اللي بالرزة أو كذا، تصدقوا أو وزعوا زكاة، فرح تنفرج همومكم أو مشاكل اللي عم تعانوها. هيك المطبخ بعد ما خلصته كتير تعبت فيه. من لما رجعنا من مشفى، وكل يوم بيقول لي زوجي سوي لي مليسة، وكتير صار يعني يحبها لأنه بتهدي وكتير مفيدة. ويا حرام كره القهوة، وهلا رح تعرفوا شو السبب اللي خلاه يكره القهوة.
كيف حاسس حالك؟ الحمد لله منيح اليوم؟ أحسن بكثير. شو هيك تحكي لنا شو صار معك؟ نحكي أول شغلة لازم أتشكر كل اللي كتبوا لك يعني دعاء يعني لإلي بالشفاء. الحمد لله إنه مرقت على خير. اي والله. هاي الدعوات أنا حسيت فيها على فكرة إنه الله لطف. اللي صار معي على فكرة يعني إلا شوي كان أزمة قلبية، هلا ما صار أزمة الحمد لله، بس ارتفع الضغط وصل لمرحلة كتير خطيرة. أنا اللي شعرت فيه بلحظتها يوم اللي قلت لك إنه بركي بتتصل بالإسعاف، حسيت قلبي حيطلع من مكانه، حسيت في شيء ضغط على أذني جواتي، يعني في شيء تخبص هيك جوا ما بعرف شو هو. ما لقيت حالي إلا قاعد على الكنباية عم بقول لك يمكن تحتاجي تتصلي بالإسعاف. هلا انا اكثر شيء خوفني اصلا لما صارت معك الحالة انه بعرف انه عندك تضخم بعضلة القلب. صحيح. هذا الشيء خوفني ففكرت هذا بعيد المرض. الشر يا أزمة قلبية يا جد. الله يبعد عنا هالأمراض. لا أنا اللي عندي تضخم بالقلب، هذا زيادة سماكة جدران القلب صاير عنا إياها وراثية. فالحمد لله صار لي 3 سنين ما عانيت من أي أعراض. هي لها أعراض، من أعراضها بداية النوم، الواحد ما بيقدر ينام، بينقطع نفسه، ممكن يضيق نفسه. إذا تطورت عنده كثير الحالة ممكن يغمى عليه، ممكن يوصل للسكتة القلبية وحتى الموت المفاجئ إذا ما كان عم يتعالج. إذا عم يتعالج فهو المرض بسيط وسهل. فأنا لأنه صار لي فترة ما باخذ الدواء تبعي، يبدو إنه إيه كمان أخذ الدواء مسكن لظهري من النوع اللي فيه تداخل ظاهر معين ما بعرف شو هو. شربت قهوة بتتذكري قبل ما تصير معي الحالة بشي نص ساعة تقريبا، شربت قهوة ما بعرف شو خطر على بالي، بالعادة ما بشرب قهوة كثير، شربت دولة قهوة كاملة تقريبا. عن جد شربت دولة كاملة؟ أنا كنت نايمة بهالوقت. بالعادة بشرب بنص ساعة ربعة يعني حسب. فقلت تأخرتي ممكن ايه ممكن كمان اللي تأخرتي لفتي حتى خليتيني اشرب القهوة كاملة. ايه لا شو دخلني انا شو دخلني انا تركت شرب القهوة كلها. انا على فكرة كثير مقللة قهوة الفجر اصلا. هو بيعرف الكافيين منيح بالاصل منيح للقلب، بس بكمية معتدلة. الكمية الزايدة خاصة للي عندهم مشاكل قلبية او ضغط او غيره ما بينفعهم ابدا. في شغلة هو كمان حسيت انه اللي خوفك أكثر إنه لأنه مرة توفى رفيقك. صحيح توفى على إيدي، يعني كان عنده صارت معه أزمة قلبية أدت لوفاته. فهذا السبب ممكن خوفك. صحيح. والخوف بفاقم الحالة على فكرة. القياسات تبعي كلها أكثر شيء لفت انتباهي تخطيط القلب في مشكلة. طبعا المشكلة سببها زيادة التسرع وارتفاع الضغط. والارتفاع الضغط اللي كان وصل لل20، يعني لو ما نزل كانت مشكلة كبيرة، بس الحمد لله نزل. وأنا برأيي خليه يحكوا لنا إذا حدا مر بهيك حالة، بهي نفس الحالة وعنده مشاكل بهالقصص. حصرا مشكلة تضخم القلب. يعني لأي مرحلة بتوصل معه شو الدواء اللي بياخذه. وإن شاء الله يا رب يستفيدوا من هالقصة. الواحد يدير باله بقدر الإمكان يعني على صحته. بيقول لك هذا الشيء، بيقول لك إنه الحياة لحظات وثواني، واليوم اللي بتعيشه ما بيرجع بكرة. صح. يعني عن جد عيشوا حياتكم، ما تسألوا عن بكرة ولا تنهموا. أنا كنت همك لك لما شفتك عم تبكي رايحة جاية عم تبكي، وأنا ما عرفت أتصرف. أنا ما عرفت أتصرف أصلا. ما بتعرفي شو بدك تعملي وإيدك على قلبك. حسيتك أنت اللي حتجيكي أزمة قلبية. والله العظيم أنا حسيت أنا لا والله لا عم بيوجعني عظامي. يعني طبعا من الرعبة. لا عم وجعوني عظامي كثير، عم وجعوني. الرعبة اللي صارت معي أنا بحس إنه رح يصيرني أبو صفا. يسلموا إيديك. والله العظيم صعب، يعني الله لا يحط حدا بموقف اللي انحطيناه، لأنه بلد جديد وما بنعرف شيء. هذا اللي خوفني أكثر صراحة. الحمد لله عدت على خير. الله هيك يشفي كل المرضى.